واسمع هاد قليل الادب عاود كيقول، اسمع اسمع. ربنا يسترها على الخبر ده، لانه بعد ما نقول الخبر ده هنتشتم شتيمه يا عباد الله من الجماعة المغاربة. حاكم اي دولة فيها ملكيه، الدولة دي شعبها بيبقى بيعبد الملك قبل ما يعبد ربنا. يعني اي دولة بيحكمها نظام ملكي بتلاقي شعبها، بص، الملك ده اذا طلع كده عمل اي حاجة على الشاشة فهو الحق. يا حسبي الله ونعم الوكيل. اخي، الله العظيم، قال لك المغاربة يشبعوا شتيمه، يسبوه. المغاربة ما كيسبوش، المغاربة مرابيين ومؤدبين، فهمتيني؟ ومغاربه مسلمين، هذوك اللي كفرت فيهم راه مسلمين كيعبدوا الله، فهمتي؟ واشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. والملك ديال البلاد هذاك بحال الاب ديالنا، normal كنحترموه.